نتكلم على مايكروسوفت باوربوينت. طيب مايكروسوفت باوربوينت اسم الفايل بتاعه برزنتيشن. تمام؟ زي ما قلنا ان مايكروسوفت وورد اسم الفايل بتاعه دوكيمنت. تمام؟ بنقول ان الباوربوينت ليه اسم فايل بيحصل له كرييت لما اجي احفظ الشغل بتاعي، بيتقال عليه برزنتيشن. برزنتيشن يعني عرض تقديمي. تمام؟ وبيدي اسم افتراضي برزنتيشن 1 زي دوكيمنت 1 دوت بي بي تي اكس. احنا قلنا ان الاكستنشن بتاع مايكروسوفت وورد دي او سي اكس، الباوربوينت الاكستنشن بتاعه بي بي تي اكس. تمام؟ باوربوينت برزنتيشن. اوكي؟ طيب احنا قلنا ان مايكروسوفت وورد هو عباره عن دوكيمنت، وقلنا ان الدوكيمنت ده بيتكون من بيجز. تمام؟ والبيجز بتتكون من باراجرافز، والباراجرافز بتتكون من ايه؟ من لاينز زي ما شرحنا قبل كده، من ووردز، من ليترز. هنا البرزنتيشن ضروري جدا تعرف ان هي عباره عن سلايدز، شرايح، مش ورقه ايه 4 دوكيمنت مستند. لا، ده حاجه تانية خالص مختلفه عن الوورد. ناس كتير لما بتفتح الانترفيس بتاع باوربوينت بتتخيل ان هو زي الوورد بس ليه علاقه بالصور، ما قدرش يحدد هو بيعمل ايه بالظبط. لا، مهم جدا تعرف هو بيعمل ايه. ده برنامج بتاع برزنتيشنز وعروض تقديميه. انا عندي فكره عايز اشرحها، تمام؟ اشرحها قدام جمهور. فلما اجي اشرحها قدام جمهور، افضل برنامج اتعامل معاه الباوربوينت. الباوربوينت بيساعدني في صياغه الافكار اللي انا عايز اقدمها في مشروع معين، في اي فكره انا هشرحها للناس، في طبخه معينه، حتى في اي حاجه انا عايز اشرحها لجمهور او في ميتنج او حاجات زي كده، ان انا استخدم البرنامج ده. معظم الوقت واحنا بنستخدمه بيتسجل على او بنعرض على حاجه زي البروجيكتور، او هي عباره عن بروجيكتور او داتا شو. تمام؟ معظم الناس لما بتيجي تشتغل على الباوربوينت بتشتغل على داتا شو. طيب فالبرزنتيشن دي زي ما قلنا بتتكون من سلايد. السلايد دي او الشريحه سلايد بتحتوي على ايه بقى؟ فاكرين طبعا كلنا البروجيكتور بتاع زمان، البروجيكتور اللي بيشرح ليه الدكتور في الجامعه، تمام؟ او في المدرسه، في المعمل بتاع المدرسه، دكتور او المستر بتاع الاحياء بتاع الكيمياء عايز يشرح لنا حاجه، فعايز يشرحها كده، يحط شريحه شفافه وعليها مثلا العناصر الكيميائيه ويحطها قدامنا، بتتعرض قدامنا على البروجيكتور. فاكرين الكلام ده؟ الكلام ده التطور الطبيعي بتاع المايكروسوفت باوربوينت. فزي الشرائح بتاعت زمان بيتعرض عليها ايه؟ بيتعرض عليها تكست، كتابه، بيتعرض عليها بيكتشرز، صور، بيتعرض عليها حاجه اسمها تشارتس، رسوم بيانيه، بيتعرض عليها على سبيل المثال فيديوز وانيميشن. اوكي؟ ايا كان يعني. اوكي؟ بيتعرض عليها ساوند، فويس. شيء نفس الشاشه اللي بتتحط مثلا في الاول في الكافيهات الكبيره دي لما يكون في ماتشات وبتاع. او دي الشاشه بتاعت الداتا شو، ايا كان بقى اللي بيتعرض عليها. لكن انا بتكلم على السلايد نفسها، هي ورقه العمل.